تضم أكثر من 35 شخصا تحت سقف واحد. هذه العائلة يترأسها أب متزوج من 3 نساء. هذا الحجم الكبير للأسرة جعل من الأب لا يميز بين أبنائه الذين تجاوزوا 30 فردا. أنا سعد أحمد مصلح جاسم الحشماوي. عندي 3 زوجات. من 3 زوجات عندي 31 طفل. عندي بالولادة صارت عندي، رحت المستشفى بلد، جتني بنية شو تسميها آية. جيت للبيت لأن عندي آية النوب بنية آية، تيهت بالأسماء تيهت. ورا تقريبا يومين هيك رجعت عليهم اريد اغير البيان، قالوا لي والله ما يرهم البيان، راح التكريت وما يرهم. وصار عندي مشكله بالغذائيه وصار عندي مشكله بالدراسه. 2 هن بصف السادس ابتدائي، وبالمدرسه دزوا علي المعلمين قال جاي نمتحنها شفهي، و2 هن نفس الاسم. شلون نعرف الدرجات مات هاي ومات هاي؟ قلت لهم هي من كل زوجه هي وحده، سموها باسم الام، عوفوا الاب سموها باسم الام، عاد سموها باسم الام، يلا عرفوا الدرجات مات هاي من هاي. على الرغم من كثرة أفراد الأسرة إلا أن العيش في هذا المنزل يسير بشكل متناغم، فالجميع متعاون لإدارة العائلة التي لا تخلو من التحديات المالية الصعبة، إلا أن الأب يعمل جاهدا لتوفير احتياجاتهم الأساسية. والحمد لله العيشة على الله وعايشين والحمد لله، ما أميز بين هذا وهذا، كلهم ولدي وجهالي ومحتضنهم وما عندي فرق بيناتهم، وقاعدين ببيت واحد أنا ونسواني وهذا، وعلاقات بيناتنا ماكو هيجي. يعني حتى منا ومنا يتعجب، يعني يقول لك شلون نسوان وضراير وهذا وشلون مجموعات، لا حتى علاقات يعني بيناتهن هن، يعني لا واحد من الجهل ينجلط جلط الأمة تقوم كلن. هسه عندي 31 هسه نفر، حتى من تصير مناسبة عيد أقول لهم يابا لا تجن كلشن، لأن ماكو بيت يشيلن هواية، العدد صار هواية. في هذا البيت المتهالك تعيش أكبر عائلة والتي يبلغ عدد نفوسها أكثر من 30 شخصا من أب واحد و3 زوجات، وهذا الرقم قابل للزيادة في المستقبل.